فتعالوا إلى زمن كان فيه حب النبي محمد صلى الله عليه وسلم أفعالا لا أقوالا، وكان أصحابه يعيشون الإيمان لا ينطقون به فقط، فبرزت مواقف تهز القلوب وتبكي العيون. فمن تلك المواقف على سبيل الذكر لا الحصر موقف الصحابي الجليل بلال بن رباح بعد أن انتقل المصطفى إلى الرفيق الأعلى ودنا الموت من بلال. جلست زوجته إلى جواره تبكي وتقول: ومصيبتاه ومصيبتاه. فقال لها بلال مطمئنا مستبشرا: لا تقولي ومصيبتاه، بل قولي وفرحتاه. غدا ألقى الأحبة محمدا وصحبه. فكان يرى الموت لقاء سعيدا مع النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. يا رسول الله يا رسول الله، ملأت كل منك حتى لم أدع مني مكانا خاليا لسواك. فالقلب فيك هياما وغراما، والنطق لا ينفك عن ذكراك، والطرف لا يصغي إلى متكلم إلا إذا حدثوا بحلاك. صلوا عليه.